السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. سألني بعض الإخوة العرب في بعض الدول العربية سؤال. السؤال هو: لماذا لا يعترف الأوروبيين باللقاح الصيني، سواء كان سينوفارم أو سينوفاك؟ طبعا احنا عارفين ان الدول العربية معظمها تقريبا بياخد اللقاح الصيني، سواء كان سينوفارم او سينوفاك. وايضا بعض الدول الافريقيه وبعض الدول في امريكا الجنوبيه بياخدوا اللقاح الصيني. وملايين من البشر خدت هذا اللقاح، سواء كان جرعه اولى وجرعه تانية. في ظل وباء كورونا كان لازم ان احنا ناخد اللقاحات المتوفره، وكان المتوفر اللقاح الصيني. طيب، دلوقتي الأوروبيين لما بيقولوا لا والله احنا مش هنعترف باللقاح الصيني وهنعمل جواز سفر صحي لا يعترف إلا بأربع لقاحات: اللقاح أسترازينكا، ولقاح موديرنا، ولقاح فايزر، ولقاح جونسون أند جونسون. طب واللقاح الصيني؟ لا. طب واللقاح الروسي؟ لا. كده في وجهتين نظر. وجهة النظر الأولى إن ده نوع من أنواع التشكيك في كفاءة اللقاح الصيني. وجهة النظر الثانية إن ده نوع من أنواع الحرب الاقتصادية الدبلوماسية في ظل وباء منتشر، وفي ظل ملايين من البشر بتموت. نناقش النظرية الأولى. النظرية الأولى: لما الأوروبيين يقولوا إحنا متشككين في اللقاح الصيني، كان المفروض يقولوا علنا، وكان المفروض يطلعوا بيانات علمية وتقرير علمي يثبت فيه ان اللقاح الصيني ما بيطلعش مثلا اجسام مضادة كفاية، ما بيحميش الشخص ضد المتحورات الجديدة، او ان الكفاءة بتاعته قليلة جدا لا ترقى ان هي يعترف بيه كلقاح. في مثل هذه الحالات كان ممكن ان احنا نقتنع بوجهة نظرهم، وان احنا بلاش نبني مصانع للقاح الصيني، او بلاش ان احنا ندي لملايين البشر الجرعات بتاعة اللقاح الصيني. لكن مش هو ده اللي حصل. لغاية دلوقتي الأوروبيين ما طلعوش أي بيانات أو أي أدلة علمية تؤكد أو حتى تنفي كفاءة اللقاح الصيني. كل اللي هم عملوه قالوا والله إحنا هنقيم اللقاح الصيني وهنشوف مدى كفاءته. وطبعا الموضوع خد شهور، في ظل إن إحنا أساسا في دولنا اللي هي دول العالم الثالث إحنا محتاجين نحمي الشعوب بتاعتنا باللقاح، وهو ده المتوفر عندنا في بلادنا. وطبعا التشكيك الأوروبي فيه ده مش في صالحنا ومش في صالح حتى الأوروبيين، لأن إحنا أساسا لو الشعوب بتاعتنا قالت إن لا والله ده أقل كفاءة وغير كفء، بدليل إن الأوروبيين مش معترفين بيه، طبعا دي هتشكل مشكلة خطيرة للعالم. واحنا عارفين دلوقتي ان ظهر دلتا كورونا، وطبعا احنا عارفين الفا وبيتا ودلتا بلس وابسيلون ولامدا. كل المتحورات الجديدة دي هتؤدي الى كارثة حقيقية لو الناس تشككت في اللقاح الصيني اللي الناس خدت منه جرعة اولى وجرعة تانية بملايين من البشر خدته. ملايين من البشر خدته، وبالتالي فالتشكيك مش في صالح المجتمع الدولي ولا في صالح العالم. ولازم لما نيجي نشكك على اساس علمي. احنا اللقاحات الصينية دي سواء سينوفارم او سينوفاك اخدت موافقة من منظمة الصحة العالمية، واخدت موافقة من منظمة الغذاء والدواء
بالتصريح الطارئ زيها زي اللقاحات الأوروبية والأمريكية، لا فرق. دول خدوا موافقة ودول خدوا موافقة، ودول أجروا تجارب ونجحت ودول أجروا تجارب ونجحت. ممكن يكون اللقاح الصيني معمول بطريقة كلاسيكية قديمة، ممكن تكون اللقاحات الأمريكية والإنجليزية معمولة بطريقة أحدث، ولكن ده لا ينفي كفاءتها. طيب تعالوا نناقش وجهة النظر التانية، إن دي حرب دبلوماسية اقتصادية على الناس اللي زي الصين أو زي الدول اللي بتاخد اللقاح الصيني أو اللقاح الروسي. طبعا احنا عارفين طبعا ان اللقاح الروسي ايضا لم يعترف به في اوروبا، مفيش الا المجر فقط هي اللي وافقت عليه، وايضا المجر بالرغم ان هي دولة من الاتحاد الاوروبي وافقت ايضا على ان هي تاخد اللقاح الصيني. ده بيدعم وجهة النظر التانية ان في تمييز، في حرب دبلوماسية على الشعوب بتاعة الدول النامية. طبعا احنا اساسا بنشوف لو ما كانش عندنا اللقاح الصيني كنا ازاي هنحمي الشعوب بتاعتنا؟ مفيش امكانية، لان طبعا اللقاحات الغربية ثمنها سعرها غالي جدا، وامكانيات حفظها صعبة. يعني فايزر لازم ثلاجات تحفظ بدرجة اقل من 70 درجة مئوية تحت الصفر، وده غير متوفر في بلادنا. هل معنى كده ان احنا نسيب شعوبنا تموت بالوباء؟ طبعا السؤال ده انا ما عرفتش اجاوب عليه. لماذا لم تعترف الدول الاوروبيه باللقاح الصيني؟ انا ما عرفتش اجاوب عليه، وانا بوجه هذا السؤال لمنظمه الصحه العالميه، هي اللي المفروض تجاوب عليه. لان سواء كان في تشكيك او ان في حرب دبلوماسيه، هذا لا يجوز اطلاقا في حربنا مع الوباء ومع كورونا، او لا يجوز في المجالات الصحية، لان دي مسؤولية. صحة البشر مسؤولية علينا كلنا، ما ينفعش ان احنا ندخل صحة البشر في حروب دبلوماسية. وانا بطالب منظمة الصحة العالمية ان هي تجاوب على هذا السؤال، وان هي توفق وتعمل مؤتمر عالمي. مش معقول ابقى انا في بلدي واخد لقاح صيني، اجي اسافر دولة اوروبية تقول لي لا اللقاح بتاعك ما ينفعش، انا مش معترفة بيه. طب فين دور بقى منظمة الصحة العالمية اللي وافقت عليه؟ وفين دور منظمة الغذاء والدواء اللي اعترفت بيه؟ المفروض يكون المنظمات دي هي منظمات دولية على يعني تاخد القرار المناسب، وده وقت القرار دلوقتي، وده وقت القرار. ما ينفعش دول أوروبية تطلع جواز سفر صحي ومنظمة الصحة العالمية ساكتة، ما ينفعش. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.